نوضح واحد القضية اللي ولات ضاراني. دخلات المغرب التقاليد، ولاو كيديروا الدريات، ولات كتلبس الديل وما كديرش السوتيامات، وكيبان لك الراس ديال بزازله، وكتمشي بين القهوة وكفرحانه، تمشي للبار بحال هكايا. واش من نيتك اختي؟ واش دابا بيني وبينك دوك البزازل اللي عندكم اللي عند كاوريه، وانتي بزازلك الراس ديالهم كحلين؟ تواضعوا معنا شوية وما تبقاوش. انا تندوي على القحاب، ما تندويش على كل شيء باش نكونوا واضحين. بنات الناس تحياتي ليهم، فهمتيني؟ والمشكلة ملي كدوز من حداك وكتقول ليها قحبه، كتقول لك القحبه هي امك. وانت يا بنت القحبه لابسه داك اللبس، شنو بغيتي يقول لك؟ عفيفة راك هاربه، مالك؟ كيجي واحد الطوموبيل كيديك كيحويك، سالين. علاش ما تتقبلوش الواقع بنات القحاب؟ علاش ما تتقبلوش الواقع؟ ملي يدوز من حداك شي واحد ويقول لك شميت فيك ريحه الحوا، قول لي خويا راه يلاه تحولت دابا. علاش ما كتبغوش تقولوها؟ علاش يا بنات القحاب وليتو عادتو الكور في الشعر، في les lentilles، وليتو باغيين توليو كاوريات؟ صح ما فهمتش انا. وملي يجيو معاك ولد بلادك، ما عرفتي واش باغي يسترك، ما عرفتي واش باغي الحلال، كتبداو تشعطروا عليه. تواضعوا يا بنات القحاب وحيدوا منكم هذاك التبعصيص، راكم لا شيء. انا كندوي على المبعصيصات. انا شوف، الا كنت بلا ما نبقى نشرح بزاف، انا ما تنعممش، ولكن الا دخلتي مع هاد بديتي تقول لي هادي ولا بديتي، انا عارف القحاب غيدوز يسبوا في les commentaires، يدكم بالصب، ما عنديش غرام ديال المشكل. هذا هو الواقع. انا واحد الانسان اللي كنعرف على الواقع، انا ما عنديش هذيك اللعبة ديال كنتي كتلبسي سروال مزير ولا كديري طانقه في البوط ديالك ولا في بزازلك ولا في طبونك، ولا كنتي كتلبسي ال pull بلا سوتيامات وكتخرجي للزنقه وكنتي كتعومي ب deux pièces في البحر، راه قحبه، ما كاينش المناقشه. متفقه معايا مرحبا، ما متفقاش يدك في سبي، سالين. وانت الا ضرباتك النفس على هاد القحابه هذا، عرف راك ديوتي يا ولد القحبه، وعرف بان راه عندك اختك من هاد النوع هذا يا ولد القحبه. حاجة عاديه، ما عندكم الحق تدافعوا على كركم. بحال دابا حنا بحال في شي محكمه، كله غيدافع على كرو. حنا انا ضد القحاب، انا كندوي على القحاب، بنات الناس بوحدهم. انا ضد القحاب. لا شي واحد تا هو متفق معايا راه كاين، ما شي واحد غيبدا يعاير وكذا، راه غنعرفو تا هو راه عنده اختو قحبه وما حملش ديك الهضرة توجه ليه لاختو. هذه عاديه، من حقك تدافع على اختك حيت ديوتي يا ولد القحبه، حاجة normal.